عندي في بسينه 250 غرام تاع الزبدة. الزبدة تكون درجه حرارة الغرفة. مقادير مضبوطة، نص كاس تاع الزيت في 250 غرام تاع الزبدة. عندي هنا كيس فانيلا. كبداية اولى نستعملو ال fouet ça y est بهذه الطريقة. هنا عندي بيضة زائد صفار بيضة. طيب نعاودو نخلطو بال fouet. عندي هنايا 2 ملاعق كبيرة حتى 3 السكر الناعم. صاي هاد الثانية انا غادي ندير 3 ولا 2 كما حبيتي. هذه الثالثة. 2 مغارف كبار تاع المايزينا اللي هي نشاء الذرة، نديرو منها 2 فقط. صاي قرصة تاع الملح لتعديل الذوق فقط. هنا نستعملو ال fouet ونخلطو. راني درت الفرينة، ندير كيس خميره الحلويات. هذا هو القوام تاع العجينة. نديرها في ال sachet ونخليها ترتاح مده 20 دقيقة، من بعد نحلها. شوفوا معايا الصابلي تاعي كيفاش خرج لي بعد ما طاب لي. شوفوا خلوه يبرد مليح، من بعد نجو نكملوا الوصفة. ها هي الشوكولا اللي كنت ذوبتها. درت 300 غرام تاع الشوكولا البيضاء مع 3 مغارف كبار تاع الزيت. شوفوا معايا هنايا نقلاصو الشوكولا تاعنا بهذه الطريقة. هاهي بهاهي، شوفوا معايا تشوفوا مليح. نهودو هكا الزائد ونديرو هذا الصابلي في الورقة الطهي ينشف لنا. شوفوا معايا قبل ما تنشف لنا نديرو اللي.